السلام عليكم، كيف الحال؟ اليوم إن شاء الله سوف نتكلم على السعال الديكي، وباللهجة المغربية يسمونه العواية. يصاب به الأطفال غالبا صغار السن أو الرضع. الحمد لله اكتشفنا له علاج سريع جدا، في أقل من ساعة بإذن الله يعالج. ونرجو من الجميع نشر هذا الفيديو على نطاق واسع حتى يستفيد منه الناس في كل العالم. وإن شاء الله سوف نترجم هذا الفيديو أيضا إلى لغات فرنسية وإنجليزية وإلى روسية وبعض اللغات إن شاء الله حتى يستفيد منه الجميع. طبعا أنا لا أعطيكم في كل الفيديوهات، لا أركز على أسباب المرض والأمور هذه كلها سوف تجدونها في النت موجودة وكل شيء. دائما في الفيديوهات حقتي سأركز فقط على العلاج عشان تكون فيديوهات قصيرة بإذن الله. طيب، العلاج هو كالآتي: السعال الديكي، الطفل مصاب بالسعال الديكي فقط خذ تذكرة طيران داخلية من مدينة إلى مدينة، وخذ معك الولد المصاب، خذه معك الولد المصاب وطر به بالطائرة، طر به من مدينة إلى مدينة لمدة أقل شيء 45 دقيقة، وفي بعد ساعات ارجع إلى المدينة التي انطلقت منها، تجد أن الولد تعافى تماما من السعال الديكي تماما. وهذه الطريقة مجربة وجربها ناس كثير وناجحة، وأرجو من الجميع أنه يفعلها، فهي علاج فعال جدا. طبعا أشرح لك كيف يتم العلاج لا أستطيع، لعله ضغط الطائرة هو الذي يؤثر على الجهاز التنفسي عند الطفل ويساعد على توقف هذا السعال. فهذه النتيجة جربتها، وأنا شخصيا جربتها في أحد أطفالي وكانت ناجحة الحمد لله. فأرجو من الجميع يعني نشر هذا الفيديو وحتى يستفيد منه الناس اللي عندهم أولاد مصابين بالسعال الديكي. وكما تعلمون في الطب موجود فقط مضاد حيوي، ولمدة تقريبا 6 شهور إلى سنة يصل العلاج، وهذا يؤثر سلبا على نمو الطفل وصحته. فهذه الطريقة سريعة جدا، لا داعي السفر خارج البلاد، في داخل البلد من مدينة إلى مدينة، وإن شاء الله خلال ساعة الولد يتعافى من هذا المرض بإذن الله. وجزاكم الله خير وشكرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.